والمتألق دائما وأبدا الشاعر فيصل الهجلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير يا الربع. في البداية نبارك لفرسان هذه الليلة، ونبارك لوالدهم الشيخ خالد بن معيوف بن لويحق، ونقول للفرسان كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهم في خير. صلوا على النبي. يالله يلي جودك أكرم من هماليل الخيال، وفضلك زرع فينا الأمل ويزيدنا خير وسعة. أنت الإله المنفرد بأزكى صفاتك والكمال، وأنت الذي ما خاب عبدك وأنت في الشدة معه، والشاعر اللي ما يسد النوب ويشيل الثقال، ما ودك انه لا هرج ولا تكلم تسمعه. الحمل يبغى له جمل، والشعر يبغى له رجال، واللي يجنب عن طريق الحق ما حد يتبعه. حمسوني يا الربع، تراني انا شاعر حماوي، احب الناس الشواشه، ما احب الناس اللي. والشاعر اللي ما يسد النوب ويشيل اثقال، ما ودك انه لا هرج ولا تكلم تسمعه. الحمل يبغى له جمل، والشعر يبغى له رجال، واللي يجنب عن طريق الحق ما حد يدفعه. ربعك لهم حق عليك ووقفتك مضرب مثال، وان جاء لزومك لا توخر وصدور مشرعه. والشاعر اللي ما يسد النوب ويشيل الثقال، ما ودك انه لا هرج ولا تكلم تسمعه. الحمل يبغى له جمل، والشعر يبغى له جمال. الحمل يبغى له جمل، والشعر يبغى له رجال، واللي يجنب عن طريق الحق ما حد يتبعه. ربعك لهم حق عليك ووقفتك مضرب مثال، وان جاء لزومك لا توخر وصدور مشرعه. وسلام تسليم الغلا ينصاك يا وفا الخصال، يا النادر اللي كل جزله وارده من منبعه. وسلام والتسليم ينصلين عده راس مال خالد، وخالد له مكان ولا جهنم موقعه. وسلام والتسليم ينصلين عده راس مال خالد، وخالد له مكان ولا جهنم موقعه. شيخ مكانه معتلي دايم على روسه الطوال، ورجل اللي قال زلوها ما شيء يمنعه. هذا ابو عبد الله، ويكفيك عن كثر السؤال انه ولد من سيرته بين الخلايق ترفعه. مقدام طيب وراس قوم وتفتخر فيها الرجال، وافعالها الجزله على كسب المراجل تدفعه. من لابت محدن يناحيها اليا حال القتال، وديارهم وحدودهم والله ما فيها مطمعه. قبيلة منهاجها واضح وممشاها عدال، دايم على اشداد المفاخر والكرم متربعه. الله وهبنا من الشموخ اللي يوصلنا المنال، وضرباتنا في من يعادينا تراها موجعه. الله وهبنا من الشموخ اللي يوصلنا المنال، وضرباتنا في من يعادينا تراها موجعه. وامجادنا ترقى سما واحلامنا ما هي محال، واللي نبيها من ربي هينه ومسنعه. والله يبارك للصقور اللي مواقفهم اجزال عبد الله وماجد، عساهم في حياة ممتعة. والله يبارك للصقور اللي مواقفهم اجزال عبد الله وماجد، عساهم في حياة ممتعة. والشاعر اللي ما يسد النوب ويشيل الثقال، ما ودك انه لا هرج ولا تكلم تسمعه. سلامتكم يا رب. صح لسانك واعتلى شانك.